يا جماعة الخير، لكل حدا مقدم طلب اسكان، مقدم طلب اونلاين قبل شهر 6 ل 2024، قبل شهر حزيران، يعني بدكم تعرفوا شغله انه هيدي الطلبات انلغت. okay، انا من خلال زبوناتنا وتواصلي مع الاسكان مباشرة عرفت هيدي المعلومه، عم بلغكم اياها هلا. فلذلك كل واحد مقدم بهيدا التاريخ، قبل هيدا التاريخ، يرجع يقدم طلبه هلا ويتواصل معنا نقدم له، لانه كمان قالوا لي اي واحد عنده نقص بالمعلومات او مقدم طريقه غلط، والمشكلة انه ما بيعرفوا انه عم يقدم، ما بيعرف انه مقدم غلط، عم ينلغى طلبه. عرفتوا علي؟ في ناس لهم زمان مقدمين وما تواصلوا معهم، ففي غلط او نقص بالاوراق. عرفتوا علي كيف؟ فاي حدا، برجع باكد لكم، اي حدا قدم قبل هيدا التاريخ، قبل شهر حزيران 2024، وما اتصلوا فيه، طلبوا انلغى، يرجع يقدم مرة ثانية، يتواصل معنا. واللي ما حدا، اذا ما حدا اتصل فيه معناتها في بطلبه خطأ، عرفتوا؟ او في نقص اوراق وفي نقص معلومات، لذلك طلب انلغى. فتواصلوا معنا لنقدم لكم، واهلا وسهلا فيكم.